للأسف وطننا العربي بيعيش أزمات عصيبة، عندك فلسطين وسوريا واليمن والعراق وليبيا ومؤخرا السودان. ومن هنا نسأل سؤال الحلقة: ماذا يحدث في السودان؟ بس قبل ما نجاوب على السؤال عزيزي المشاهد، انزل في الكومنتات تحت اكتب شعار القناة من فات قديم وتاه، ونتقابل بعد الانترو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ الحكاية سنة 1989 لما حصل انقلاب عسكري على حكومة الأحزاب الديمقراطية، وكانت ساعتها برئاسة رئيس الوزراء صادق المهدي. وكان الانقلاب ده بإعاز من الجبهة القومية الإسلامية، واللي هي بالمناسبة مشتقة من جماعة الإخوان المسلمين. وكان الانقلاب بقيادة عمر البشير، اللي بعد كده اتولى مجلس قيادة الثورة في 30 يونيو سنة 1989، وبدوره حل الأحزاب وأعلن حالة الطوارئ وأعلن الأحكام العرفية وأحكم قبضته على السودان. وكان ساعتها في نفس الفترة دي كانت في الحرب الأهلية الثانية السودانية، واللي بالمناسبة مات فيها 1,900,000 سوداني، وهرب من السودان حوالي 4 مليون سودان. وفضل الوضع كده لحد أواخر التسعينات. وفي غرب السودان وتحديدا في دارفور، السكان هناك كانوا منقسمين لمجموعتين، مجموعة من أصول أفريقية ومجموعة من أصول عربية. والأفارقة السودانيين اتهموا عمر البشير وحكومته إنها بتمارس التمييز العنصري وبتهمشهم وبتهمل الإقليم كمان، وراحوا مؤسسين حركة اسمها حركة تحرير السودان. وفي سنة 2000 أسسوا حركة تانية وسموها حركة العدل والمساواة. ومن هنا بدأ الصراع ما بين الحكومة بقيادة عمر البشير والمتمردين في دارفور، وتحول الصراع ساعتها لصراع مسلح. وقام ساعتها البشير بتأسيس ميليشيات عسكرية من دارفور واسمها ميليشيات الجنجويد. ومعنى الجنجويد باللغة السودانية هو الراجل اللي ماسك سلاح رشاش وبيركب خيل أو جمل. وكانت في الأول تحت قيادة واحد اسمه موسى هلال، وبعد كده بقت تحت قيادة واحد اسمه محمد حمدان دجلو واللي اسمه حميدتي. وقدرت ميليشيات الجنجويد إن هي تقضي على التمرد ده لما كانت تحت قيادة حميدتي. وبما ان حميدتي ظهر معانا في الحلقه، فلازم نعرف مين هو حميدتي ده. حميدتي من مواليد دارفور من قبيله الرزيقات، وما اكملش تعليمه واشتغل في رعايه الاغنام، ثم بعد كده بقى تاجر اغنام وابل، واشتغل في التجاره فتره، وبعد كده اسس مجموعه مسلحه عشان تحمي القوافل في المناطق النائيه اللي فيها صراعات مسلحه. وبعد ما قضى حميدتي على حركه تحرير السودان اصبح مقرب جدا من عمر البشير. وبالمناسبه عزيزي المشاهد، الامم المتحده اتهمت حميدتي وميليشيات الجنجويد بانها مارست جرائم ضد الانسانيه. وفي سنه 2011، والدليل ان البشير كان فاشل، ان جنوب السودان انفصل عن السودان. يعني بعد ما كنا بناخد في المدرسه ان السودان هي اكبر مساحه في الوطن العربي، دلوقتي السودان اتقسمت للسودان والجنوب السودان. وبالمناسبه جنوب السودان مسيحي، وفيه حوالي 70% من نفط السودان ككل. وبما ان عمر البشير كان عنده هواجس وخايف لجنرالاته تنقلب عليه زي ما هو انقلب سنه 89 على الحكم وسيطر عليه بقوه السلاح، ففي سنه 2013 ضم حميدتي ومجموعته للجيش السوداني وسماهم ميليشيات الدعم السريع. وقوات الدعم السريع كانت بتاخد اوامرها من حميدتي او من البشير بس، يعني هي تبع الجيش سوريا ولكن ما بتاخدش اوامرها الا من الاثنين دول. ومن هنا اصبح في جيش سوداني وميليشيات الدعم السريع موازيين لبعض. وعدد ميليشيات الدعم السريع عزيزي المشاهد حوالي 100,000 مقاتل. والبشير بدا يغدق على حميدتي بالرتب العسكريه لحد ما منحه في 2017 رتبه فريق، وهو اساسا ما كملش تعليمه وكان قاطع طرق. فانت متخيل عقليه الرئيس كانت عامله ازاي. والوضع في السودان عزيزي المشاهد كان من سيء لأسوأ لأسوأ، وزادت الرشوة والبطالة والأحكام العرفية. وفي 2018 بدأ يحصل احتجاجات على نظام البشير، وبدأت الناس تطلع في مظاهرات كتير، ولكن المظاهرات لم تؤتي ثمارها لغاية ما المجلس العسكري وميليشيات الدعم السريع ادت ظهرها للبشير، وأعلن الجيش السوداني خلع عمر البشير. والكلام ده كان في 11 إبريل سنة 2019. واللي أقال البشير واحد اسمه عوض بن عوف، وكان قائد العام للقوات المسلحة السودانية، ولكن ما مسكش إلا يوم واحد بس وقدم استقالته. وعين بعده واحد اسمه عبد الفتاح البرهان اللي هو حاليا قائد الجيش. وتعهد البرهان بتسليم السلطه للمدنيين، وتكون مجلس سياده مكون من 11 شخص، 6 مدنيين و5 عسكريين، وكان برئاسه البرهان، وكان نائب الرئيس كان حميدتي. وفي 25 اكتوبر 2021 اعلن البرهان حل المجلس ده، واقالوا عبد الله حمدوك اللي كان رئيس الوزراء في الوقت ده وحطوه تحت الاقامه الجبريه. ولكن الناس تطلع في مظاهرات كتير، فيضطر بعدها بشهر البرهان ان هو يرجعه تاني ويمسكه في منصبه. وعشان يبرر للشعب قال لك دي محاوله للاصلاح. فبعد كده في اوائل 2022
2022 يستقيل عبد الله حمدوك لان كان شايف ان الوضع اسود. وفي 5 ديسمبر سنه 2022 يتعمل اتفاق اسمه الاتفاق الاطاري، ووقع عليه البرهان وحميدتي وبعض القوى المدنيه، والقوى المدنيه دول كانوا حوالي 40 حزب. والاتفاق الاطاري ده كان بيحمل مجموعه من البنود، وكان اول بند فيهم هي اقامه سلطه مدنيه دون مشاركه القوات المسلحه، وعوده القوات المسلحه لسكناتها، وتنظيم انتخابات جديده، وتفكيك نظام البشير، واسترداد اي اموال اتحصل عليها بطريقه غير شرعيه. يعني بنود من الاخر ولا احسن دوله ديمقراطيه في العالم. بس الحلو ما بيكملش، في بند فيهم عزيزي المشاهد هو سبب المشاكل دي كلها. بس قبل ما نقول البند اتاكد ان انت مشترك في القناه ومفعل زر الجرس، وانزل في الكومنتات تحت اكتب شعار القناه بتاعنا من فات قديم وتاه، واللي ملوش ماضي ملوش حاضر. يا ترى بقى ايه هو المبدا؟ التاكيد على وجود جيش وطني موحد وملتزم بالعقيده العسكريه الموحده. ومن هنا بقى بدا الخلاف. ليه بقى؟ لان البند ده كان بيقول ايه، او شرحه كان فيه ايه، ان ميليشيات الدعم السريع هتنضم للجيش الوطني، بس هيعيدوا النظر في رتب الناس اللي موجوده في قوات الدعم السريع دي. يعني في ناس ما اتعلمتش اي اسس عسكريه ولا اي حاجه وبيحاربوا حروب عصابات، فتلاقي بقى عقيد ولا عميد وهو ما يعرفش اي حاجه اصلا. فقال لك هنعيد النظر فيهم وندخلهم برتبهم المناسبه، وهيبقى في قياده موحده للجيش. فطبعا كده حميدتي هيفقد سلطته. ده غير كمان ان التفكيك اصلا هم معترضين عليه. البرهان بيقول لك هيتم خلال سنتين، حميدتي بيقول لك ان هو هيتم خلال 10 سنين. فطبعا 10 سنين دي البرهان رفضها، ومن هنا عزيزي المشاهد يحصل الخلاف ما بين البرهان وقوات الدعم السريع بقياده حميدتي. وبدا الخلاف في 10 ابريل. هتقول لي ليه؟ هقول لك لان ببساطه هيتم عمل حكومه مؤقته تحكم البلد لمده سنتين، وبعد كده السلطه هتنتقل للمدنيين. فيصحى السودان يوم السبت 15 ابريل 2023 على اندلاع المواجهات المباشره ما بين قوات الدعم السريع بقياده حميدتي والجيش السوداني بقياده البرهان. فاعلن الجيش حل قوات الدعم السريع، وطبعا لم تستجيب له، واعلنوا ان هم سيطروا على القصر الجمهوري ومبنى الاذاعه والتلفزيون زائد مطار مروه. وبالمناسبه مطار مروه كان فيه قوات مصريه بتعمل تدريبات عسكريه مع السودانيين او مع الجيش السوداني، فخدوهم رهاين لفتره، ولكن بعد كده سلموهم للجيش المصري تاني ورجعوا مصر. وفي اثناء تفوق قوات الدعم السريع يجي طيران مجهول يدك قواعد قوات الدعم السريع، فترجع الكفه تاني للجيش السوداني. فيعلن الجيش السوداني بعد كده ايه؟ انه سيطر على مطار مروه وعلى جميع المؤسسات او معظم المؤسسات الموجوده في السودان. وحاليا السودان عزيزي المشاهد واقعه في بعضها، وايا كان الكسبان او الخسران فان السودان ككل خسرانه ارواح مدنيين، خسرانه ارواح عسكريين، خسرانه امن وامان، ده غير تهجير المواطنين ومشاكل كتير جدا بتحصل. كل ده للاسف عشان اللي بيمسك عظمه ما عادش بيبقى عاوز يسيبها. اهم حاجه مكاسبك الشخصيه بس. واحد زي حميدتي ده ما يعرفش اي حاجه خالص عن الحكم ولا عن الجيش اساسا، وكان قاطع طرق، فجاه لقى نفسه ممكن يمسك السودان ككل، فازاي هيسيبها؟ ونرجع نقول منه لله عمر البشير هو السبب في اللي بيحصل دلوقتي. ويا عالم ايه اللي هيحصل في السودان؟ فلسطين اتدمرت، سوريا اتدمرت، ليبيا اتدمرت، اليمن اتدمرت، العراق اتدمرت، حتى السودان كمان. ده غير كمان ان السودان بتمثل لنا امن قومي عزيزي المشاهد. السودان البوابه الجنوبيه لمصر، واي قلق فيها ده بيهدد الامن القومي المصري. ومصر الفتره دي اساسا ما هياش ناقصه مشاكل. مفيش دوله في العالم بتعاني من المشاكل الحدوديه في الاربع جهات الاصليه بتاعتها غير مصر. في الشمال ايام ترسيم الحدود، وعندك في ليبيا برضو الوضع مش مستقر، وعندك فلسطين الجبهة الأساسية عندك أساس، وعندك تحت في السودان اتفتح جبهة جديدة بعد جبهة سد النهضة. فالوضع عزيزي المشاهد لا يحتمل. واحنا هنا بنتكلم وبنعمل الحلقة دي ما بننصرش طرف على طرف. انا زي ما قلت لك الخاسر الوحيد هي دولة السودان الشقيق. اتقسمت مرة في 2011، وقبل من كده حرب أهلية أولى وحرب أهلية تانية وانقلابات عسكرية عمالة على بطال، وفقر وبطالة وقلة تعليم. هتلاقيها منين ولا منين؟ كل ده عشان المسؤولين عاملين زي الكلب اللي مسك عظمه لا مؤاخذه. فنتمنى نعمل حلقه جديده نقول ان تم تهدئه في السودان وان الوضع اصبح مستقر، وربنا يحفظ مصر ويحفظ البلاد العربيه والاسلاميه كلها، اللهم امين. وبكده عزيزي المشاهد نكون هنا حلقتنا النهارده. ما تنساش تنزل تعمل لايك للحلقه، ولو انت لسه مش مشترك على القناه انزل اشترك وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، وانزل في الكومنتات تحت اكتب شعار حلقتنا من فات قديم وتاه، واللي ملوش ماضي ملوش حاضر. ويا ريت تشيرها على اكبر نطاق عشان الكل يعرف المشاكل اللي بتحصل في السودان دلوقتي. ويلا عشان ما اطولش عليك عزيزي المشاهد اكتر من كده، سلام.